Salut chers élèves, j'espère que tout le monde va bien et bienvenue sur votre chaîne Biyad Mustafa. Aujourd'hui, dans cette séance, Inch'Allah, غادي نحاولوا نديرو la suite ديال الكوريكسيون ديال ان تيست دياغنوستيك. دونك ديجا في الفيديو السابق راه كاين في لاشين درنا الكوريكسيون ديال ان تيست دياغنوستيك réservé aux premières années baccalauréat sciences maths et sciences expérimentales. في هذيك البروميير بارتي و بيان الفيديو اللي ديجا لحت في لاشين كنا جاوبنا على 10 كيسيون 10 ديال الاسئله. دونك في هاد لا فيديو غادي نحاولوا نكملوا لي زوتر كيسيون باش تقريبا نغطيو الكور كامل اللي شفتوه في 5 اني العام اللي فات. اذا هاد التيست دياغنوستيك راه حنا تنحاولوا نشوفوا مدى تمكن التلاميذ من اغلب لي كونيسونس اللي هما امبورطونط اللي ديجا تشافوا في 5 اني. دونك على بركة الله نكملو الدوزيام بارتي. كنا وصلنا لكيسيون 11 مازال ما خدمناهاش نخدموها دابا. دونك كيسيون 11 هنا شنو عندنا فيها؟ عندنا سوا ا بي فيكتور ا بي عندنا لي كوردوني ديالها 2 1 فيكتور ا سي لي كوردوني ديالها فوالا موان 1 3 2 فيكتور دون ان رابور اوتونوم. الوغ لي كوردوني دو بي سي عطاونا اختيارات. حنا في لا كيسيون اللي عاطينا او ديبي ديال لو تيست هو قال لي كوشي لا بون ريبونس. داكوغ. دونك عطاونا لي كوردوني ديال بي سي حنا خصنا نلقاو لو بون شوا داكوغ ولا بون ريبونس. اذا هنا شنو غادي ندير؟ غنديرو الوسط ديالنا تنعرفو دابخي غولاسيون شال عندنا بي سي نقدر نكتبها هي بي ا بلس ا سي داكوغ دابخي غولاسيون دو شال. اي هنا غادي نحاول انا حتى الكوريكسيون نكتبها مختصره يعني المهم تفهموا الجواب داكوغ. هي هنا عاوتاني عندنا هاد فيكتور ا بي دابخي لي دوني شنو تتساوي لي كوردوني ديالها عندنا 2 1. دونك الا كنت عارف لي كوردوني ديال ا بي يمكن ليا نستنتج لي كوردوني ديال بي ا. هاد بي ا راه هي لوبوزي ديال ا بي داكوغ. بيان دو نوتر فاسون العلاقه بين بي ا و ا بي راه هي ان بي ا راه كتساوي ناقص ا بي داكوغ. دونك انا اللي كنعرف لي كوردوني ديال ا بي يمكن لي نستنتج لي كوردوني ديال بي ا. الا قلبت هاد لي دو بوين كنمشي نغير غير لي سين ديال هاد لي كوردوني. دونك واش غتولي عندي 2 غتولي موان 2 et 1 تولي موان 5 داكوغ. تري بيان. اي on لي كوردوني ديال ا سي راه ديجا عندنا في لي دوني هي عندي موان 1 اي 3 هاهي موان 1 اي 3. دابا يمكن لي نستنتج دونك يمكن لي نستنتج لي كوردوني ديال بي سي. غادي نشد لي كوردوني ديال بي ا بلس لي كوردوني ديال ا سي بحيث لابسيس ديال هادي بلس لابسيس ديال هادي ولوردوني ديال هادي بلس لوردوني ديال هادي. دونك نبداو ب لي زابسيس. الا خديت موان 2 بلس موان 1 الا حسبنا نلقاو موان 3 غنكتبها ديريكتوم باش ما نضيعش الوقت. و موان 1 بلس 3 الا حسبنا سي 2. اذا هادي راه هي لا بون ريبونس. فين عندنا هاد لا بون ريبونس؟ هي هادي. دونك كنجي هنايا كنكوشي هاد البلاصه هادي داكوغ. Les autres réponses sont fausses. Monsieur, question 12. Si deux droites D et DP sont parallèles, alors les vecteurs directeurs de D et DP ont عطينا اختيارات la même direction, le même sens, la même norme. دونك ملي تنكونو نهضروا على دو دغوات باراليل هنا تنتكلموا غير على لا ديريكسيون. شتي ملي تيكون عندنا دو دغوات سوا باراليل ولا سيكونت هنا البوزيسيون ديالهم تنهضروا غير على لا ديريكسيون داكوغ. ما تنهضرش على لو سونس وما تنهضرش على لا نورم. اذا هنايا ملي تيكونوا باراليل تنقول عندهم ميم ديريكسيون ملي تيكونوا نون باراليل تنقول عندهم ما عندهمش لا ميم ديريكسيون داكوغ. دونك بويسكو هادو باراليل دونك كيكون عندهم ميم ديريكسيون. دونك هادي كيسيون دو كور كيسيون دو كور. دونك السؤال تيتعلق بالدرس يعني هادو من الخاصيات اللي تنعرفو. نمشيو لكيسيون 13. شنو عندي في كيسيون 13؟ La représentation paramétrique de la droite passant par le point A est parallèle à la droite d'équation. Voilà. إذا هنايا عطونا اختيارات. عطونا 4 ديال الاختيارات. La représentation الأولى الثانية الثالثة الرابعة. حنا خصنا نختارو لا بون ريبونس.
غادي نذكر باللو ريبريزونطاسيون بارامتريك ديال شي دروات. هاد ليكريتور اللي غادي نكتب دابا الا لقيتوها في شي كتاب، شنو تتعني هذه؟ هي كتابه مختصره، تتعني لا droite delta qui passe par B et de vecteur directeur U. حنا تنعرفو شاك droite راه ما فيش غير بوين واحد، راه فيه بزاف ديال لي بوين، و شاك droite ما عندوش غير ان فيكتور دايريكتور، هذا عنده اون انفينيتي بزاف ديال لي فيكتور دايريكتور. دونك انا ملي تنبغي نلقى الريبريزونطاسيون بارامتريك يسوفي نعرف غير لي كوردوني ديال شي بوين parmi plusieurs points اللي كاينين في لا droite، و il suffit نعرف لي كوردوني ديال واحد فيكتور دايريكتور parmi d'autres. دونك سيبوزون بي مثلا تنعرفو لي كوردوني ديالها ا بي، وهاد الفيكتور اي تنعرفو مثلا لي كوردوني ديالها الفا بيتا. دونك الا تنعرف الكوردوني ديال بي و تنعرف الكوردوني ديال اي، دونك الريبريزونطاسيون بارامتريك يمكن لي نكتبها سور بلاص، لانه هذا عندنا قاعده هادي. دونك كيفاش تكتب ريبريزونطاسيون؟ كتكتب بحال شي سيستيم اللي عندنا بروميير ايكواسيون تتكون فيها اكس والثانيه تتكون فيها ايكغيك. هنا قدام هاد ايكال في هاد البلاصه وهاد البلاصه شنو تنديرو؟ هنا وهنا شنو تنديرو؟ كناخدو لي كوردوني ديال شي بوين كاينه في لا دوات. دونك هنايا مادام تنعرفو بي تنعرفو لي كوردوني ديالها، كنشد هاد ا اللي تتمثل لابسيس غادي نكتبها هنا في ليكواسيون اللي فيها اكس، يعني نكتبها هنا، و بي تتمثل لوردوني تكتب في ليكواسيون اللي فيها ايكغيك هاد البلاصه. دونك لي كوردوني ديال شي بوين كاينه في لا دوات اللي هنا حنا سيبوزون نخدمو بي و يو، دونك ناخدو ا بي هاي ا بي. وبالنسبه لالفا الفا وبيتا فين تنكتبهم؟ تنستغلهم هنا في هاد لو سيستيم. الفا كتكتب هنا ولكن ملتيبلي بار تي، وهاد تي سي ان بارامتر واحد الحرف، كاين اللي تيسميه تي، كاين اللي تيسميه كا اكسيتيرا. وبيتا تتكون لتحت، هاد جوج مخصهمش يتقلبوا، الفا ابسيس تكتب الفوق، بيتا اوردوني تكتب لتحت. ونجي ندير بوين فيرغول، هاد لو تي اللي هو بارامتر نجي نكتب ابارتيان ار. دونك هادي هي القاعده اللي تنعرف. داكوغ، اذا نطبقوا هادشي الريبريزونطاسيون بارامتريك. دونك نشوف واش تنعرف شي بوين اللي كينتمي لها هاد لا دو. دونك لا ريبريزونطاسيون بارامتر دو لا دوات باسون بار لو بوين ا. دونك ا كيدوز من هاد لا دوات، اذا هاد البوين نحتاجوها. فيكتور دايريكتور واش عندنا ولا لا؟ ما ذكروش هي فيكتور دايريكتور، ولكن واحد المعلومه اخرى ذكروها ليا، قال لي ان الريبريزونطاسيون بارامتر ديال هاد لا دوات اللي حنا باغي نعطيو الريبريزونطاسيون ديالها، هاد لا دوات اللي باراليل مع واحد لا دوات اللي ليكواسيون ديالو هي هادي. حنا ملي تيكون عندنا دو دوات باراليل راه تتكون عندهم، الا كنتي تتعرف الفيكتور دايريكتور ديال واحد، هذاك الفيكتور دايريكتور ديال هذاك لا دوات راه تتكون اوسي فيكتور دايريكتور حتى ديال لا دوات الاخر اللي هو باراليل معاه، لانه لي دو دوات سون باراليل. هادو من الحويجات ديال الكور اللي خصنا نكونوا عارفين. اذا هاد لا دوات هذا اللي هو باراليل مع داك لا دوات اللي حنا بغينا نعطيو ريبريزونطاسيون بارامتريك ديالو، يمكن ليا من ليكواسيون نخرج فيكتور دايريكتور ديالو. كيفاش نخرجو؟ عندنا قاعده، الا بغيت نخرج فيكتور دايريكتور ديال هاد لا دوات اللي ليكواسيون ديالو هي هادي، كنجي للقاعده ناقص بي ا. بي هنا هو العدد اللي مضروب في ايكغيك، و ا هو هذا. دونك الا جيت ندير بي ناقص بي ا ناقص بي راه هي ناقص 5، دونك كتولي عندنا ناقص 5، دونك كتولي هي 5، و ا راه هي 2. لوبوزي ديال هذا راه 5 و 2. فوالا. دونك دابا شنو لقيت؟ هاد لا دوات اللي الريبريزونطاسيون بارامتريك ديالو عطوها لينا هنايا، يمكن لينا نستغلو هاد المعلومات، انه هذاك لا دوات يباس باغ هاد لو بوين، وهاد الفيكتور ديريكتور سي ان فيكتور ديريكتور بور لي دو دوات، لانه لي دو دوات سون باراليل. دونك هاد جوج معلومات غادي ينفعوني باش نعطي الريبريزونطاسيون بارامتريك ديال هاد لا دوات. دونك نقدر نكتبها كوم سا اكس ايكغيك، هنا نكتب 3 بلس، وهنا نكتب 1 بلس. هنا راه تقدر تكون عندنا بلس، تقدر تكون موان، سا ديبون شنو عندنا هنا. هنا عندي 5 نجي نكتب 5 تي، هنا عندي 2 نجي نكتب 2 تي افيك تي ابارتيان ا ار. دونك نساليت. داكوغ. دونك مع الوقت راه تتولي كتمشي لهاد العدد وهاد العدد تكتبو هنايا 3 بلس 5 تي ديريكتومون، عاوتاني 1 بلس 2 تي. مع الوقت كتولي هداكشي تتقادو رابيدمون، متتلقاش فيه مشكل.
دونك فين هو لا بون ريبونس؟ تيبان ليا راه هي هادي، هاهي 3 1 et 5 2، 3 1 5 2. دونك هادي هي لا بون ريبونس. دابا غادي نمشيو ل كيسيون 14. داكوغ، الكيسيون 14 عندنا واحد الفونكسيون، وهاديك الفونكسيون غادي نحاولو نلقاو ليها الدومين دو ديفينيسيون ديالها. هنا عطاونا لي شوا. داكوغ، غنمشي انا دي اف ندير اكس ابارتيان ار تيل كو. حنا عارفين ملي تيكون عندنا الغاسين ديما داكشي اللي كاين لداخل خصنا نديرو بوزيتيف. داكوغ، وملي تيكون عندي فراكسيون هداكشي اللي كاين تحت الفراكسيون خصنا ندير ديفيرون دو زيرو. حنا عندنا دو غاسين، دونك غادي يكون عندنا دو كونديسيون خاصين بالغاسين. بالنسبه للغاسين الاول اللي كاين الفوق غندير هاد اكس موان 5 سوبيريور و ايكال زيرو. داكوغ، سوبيريور ايكال زيرو. اي الغاسين اللي كاين لتحت غندير اكس بلس 3 سوبيريور ايكال زيرو. كاين اللي يقول لي استاذ انت ربما شفنا في شي فيديو انك قلتي لينا ملي تيكون الغاسين لتحت تنديرو ستريكت. فوقاش تنديرو ستريكت هنا؟ الا بان ليا انه كاين الغاسين بوحدو كاين لتحت ما معاش شي تيرم واحد اخر. هنا راه عندنا دو تيرم، عندنا واحد وعندنا هاد الغاسين. دونك كون كان غير هاد الغاسين بوحدو هو اللي تيبان ليا لتحت غندي ندير اكس بلس 3 سوبيريور ستريكتمون زيرو. علاش ندير سوبيريور ستريكتمون زيرو؟ باش نضمن ان هذاك لو دينوماتور نو سانيل با، يعني ما تينعدمش. بويسكو هنا عندنا الغاسين ومع تيرم واحد اخر، هنا غادي ندير سوبيريور ايكال زيرو. يعني حتى لا افترضنا كاع هذا تيساوي زيرو، واحد ناقص زيرو ما غاديش يكون عندي المقام تيساوي زيرو. تري بيان. اي كونديسيون الاخرى هو انه هادشي اللي كاين في المقام راه ديفيرون زيرو، يعني 1 موا هاد الغاسين ديفيرون زيرو. 1 موا غاسين ديال اكس بلس 3 ديفيرون زيرو. تنصد لاكولات ديالي ايكال اكس ابارتيان ار. هاد لينيكواسيون غادي موان 5 نحولوها للجهه الاخرى تولي اكس سوبيريور على 5 اي 3 الجهه الاخرى تولي اكس سوبيريور على موان 3. وهذا نعتبرها بحال شي ايكواسيون. غادي ندير الريزوليسيون ديالها، نشد هاد الغاسين نعزلو في واحد الجهه وحده نحولو للجهه الاخرى سي ميو. تولي 1 ديفيرون اكس بلس 3. من بعد ندير اكس ابارتيان ار. هاد لينيكواسيون نعاودها، هاد لينيكواسيون تاهي نعاودها لانه وصلنا ليطاب الاخرى. اي هادي نعتبرها بحال شي ايكواسيون نحاول ندير الريزوليسيون ديالها. نكملو الريزوليسيون ديالها. دونك شنو تولي عندنا هنا؟ نرفع هاد لي دو او كاري باش نحيد الغاسين. شنو تولي عندي؟ 1 ديفيرون ديال اكس بلس 3 الا رفعناهم بجوج او كاري. ومن بعد هاد 3 نحولها للجهه الاخرى تولي عندي 1 موان 3 ديفيرون اكس، و 1 موان 3 راه هي موان 2. دونك غنجي نكتبها ديريكتومون موان 2 ديفيرون اكس. صافي، غير باش ما نضيعش الوقت. دابا دي اف غنعطي لا ريبونس. شنو غتكون دي اف؟ الطريقه شنو غادي ندير؟ نشد السوليسيون ديال هادي وندير لها لانترسيكسيون مع هادي لانه عندنا هنا اي، وهداك الشيء اللي غادي يخرج ليا غادي نحيد منه موان 2. دونك شنو هي لانترسيكسيون ديال هاد لي دو انترفال؟ هنا 5 بلس لانفيني وهنا موان 3 بلس لانفيني. تلاحظوا انا 5 بلس لانفيني راه كاينه في لانترفال موان 3 بلس لانفيني. دونك لانترسيكسيون ديال هاد الجوج غادي تكون هي 5 بلس لانفيني. ولكن هاد 5 بلس لانفيني اللي هي لانترسيكسيون ديال هاد الجوج خصني نحيد منها موان 2. الا شفنا مزيان في لانترفال ديجا موان 2 ما كايناش في هاد لانترفال. دونك غتبقى هادي هي الدومين دو ديفينيسيون. ولكن سيبوزون كون كانت عندنا هنا اكس ديفيرون دو 7، غادي ندير 5 بلس انفيني موان بريفي دو 7 لانه 7 كاين هنايا. غتولي عندنا الا بغينا نكتبوها دون اوتر فاصون غتولي عندي لانترفال 5 7 اوفير عند 7 اونيون 7 بلس انفيني عاوتاني اوفير عند 7. داكوغ، هنا موان 2 ما كاينش هنا. دونك احتفظنا غير بهاد لانترفال. نمشي عاوتاني دونك 5 بلس انفيني فين كاين عندي هنا؟ فوالا هي هادي. دونك هنا نكوشي هاد البلاصه هادي. غنمشي لكيسيون 15. بالنسبه لا كيسيون 15 سوا اف ان فونكسيون دو ميم فاصون عطينا فونكسيون عاوتاني دومين دو ديفينيسيون عطينا لي شوا. غنديرو نفس الطريقه. دونك شنو غادي ندير؟ لا فونكسيون راه هي هادي، نكتبها كاع هنايا. عندنا هي اف دي اكس كتساوي راسين ديال اكس او كاري موان زائد
على 1 بلس إكس. دونك غنجي ل دي إف غندير إكس أبارتيان أ تيل كو. ملي تنكون باغي نحدد الدومين دو ديفينيسيون اتونسيون دير شي ريدكسيون هنا شي سامبليفيكاسيون ولا اختزال، لأنه كاين اللي غادي تبان ليه هادي راه ايدونتيتي روماركابل راه تولي إكس موان 1 فاكتور إكس بلس 1 يولي مشطب على 1 بلس إكس الفوق لتحت. نو ملي تنقول باغي نحدد الدومين دو ديفينيسيون لا فونكسيون منقربش ليها، ما ندير ليها لا سامبليفيكاسيون ولا اختزال لا تاع، نخليها كيف ما هي وكنتعامل معاها. دونك شنو غادي ندير هنا في الدومين دو ديفينيسيون؟ عندي غاسين وعندي فراكسيون. هادشي اللي كاين تحت من الغاسين كله نديرو كبر من زيرو. داكوغ سوبيريور و ايكال زيرو. نو تحت من الغاسين. اي باش نضمن عاوتاني هاد المقام ديفيرون دو زيرو نشد هاد المقام نديرو 1 بلس إكس ديفيرون دو زيرو. صافي. هنا الدومين دو ديفينيسيون شنو غادي يكون هو السوليسيون ديال هاد لينيكواسيون. هنا هادي خصني نكملها نعتبر بحال شي ايكواسيون نكملها. دونك نقدر نجي ندير بحرك مازال ما ساليناش. دونك غندير نعاود نكتب هاد لينيكواسيون، وهنا هاد واحد الجهه الاخرى تولي عندنا اكس ديفيرون دو موان زيرو. دونك دابا شنو ندير؟ نمشي نحل هاد لينيكواسيون، وهداك الشيء اللي خرج ليا خصني نحيد منه هاد ناقص واحد، يعني السوليسيون ديال هادي بريفي دو موان زيرو. حنا باش نخرجو هاد لينيكواسيون شنو غادي ندير؟ كنمشي ندير واحد طابلو تسين. هاد الطابلو تسين فوالا غندير هنا اكس، غندير هنا النيميراتور اكس او كاري موان زيرو، الدينوميناتور غيكون هنايا، ديرنيير كاز غادي ندير هاد الفراكسيون كلها، ندير اكس او كاري موان زيرو على 1 بلس اكس. تري بيان. باغ لا سويت هنا موان لانفيني بلس لانفيني غادي نشوف هادي في تانولي، يعني غنمشي نحل هاد ليكواسيون. هاد ليكواسيون اللي حلينا غادي نلقاو 1 اي موان زيرو. تري فاسيل. علاش غندير اكس او كاري موان زيرو نقدر نحولها للجهه صافي اكس ايكال 1 و اكس ايكال موان زيرو. كاين طريقه اخرى الا بغينا نجاوب. ثم عاوتاني هاد 1 بلس اكس حتى هي الا شفنا فين تتانولا غادي نلقاو كتانولا في موان زيرو. دونك هاد لي سوليسيون اللي اثرت عليهم خصني نديرهم هنايا. موان زيرو تتبان ليا كاينه هنا وهنا، غنكتبها مره واحده. دونك نكتب موان زيرو غنكتب 1، ندير واحد الخط هنايا. هاد ليكسبرسيون هادي كتانولا في موان زيرو. شنو لقيت هنا؟ 1 بلس اكس تتانولا في موان زيرو. وهاد الفراكسيون شنو تندير؟ كنمشي نشوف بعدا المقام، هاد المقام فين تيتانولا؟ هاد المقام كيتانولا في موان زيرو، ولكن بالنسبه للكسر ما خاصش المقام يتانولا. فين موان زيرو؟ هي هادي. مادام ان هاد الكسر المقام ما خاصوش يتانولا، هنا في هاد البلاصه كندير دو بار. داكوغ كندير دو بار. Ça veut dire quoi؟ ان هاد الفراكسيون راه تيبقى عندها واحد دو سونس إلا كان إكس ديفيرون موان زيرو، و بيان دون اوتر فاصون أن هاد الفراكسيون هادي راني با ديفيني أون موان زيرو. حيت إلا كانت إلا جينا إكس نعوضها بموان زيرو تولي عندي 1 بلس موان زيرو زيرو، يولي عندي زيرو في المقام، ميمكنش. داكوغ. دونك هادشي علاش درنا هاد دو باغ هنايا. بالنسبة لهادشي اللي كاين الفوق فين تيتانولا في 1 موان زيرو. موان زيرو ديجا درنا عليها دو باغ، دونك غناخد غير لانولاسيون في 1. داكوغ. تري بيان. من بعد شنو غادي ندير؟ هنا بالنسبه لهادي هنا كندير لو سين ديال ا، دونك غتكون عندنا بلس ا راهي هادي، وهنا لو كونترير. بولينوم بروميير دوغري هنا ندير لو سين ديال ا بلس بلس ولا موان. من بعد هادي على هادي ندير بلس على الموان، عطينا موان، موان على بلس وموان، بلس على بلس بلس. داكوغ. دابا غادي نعطي دي اف. دي اف شنو غادي تكون؟ فوقاش هادشي غادي يكون بوزيتيف، يعني فوقاش هادشي غيكون بوزيتيف سولمون في الانترفال 1 بلس انفيني. 1 بلس انفيني. ولكن ما ننساش هاد الانترفال خصني نحيد منو موان زان. موان زان ما كايناش اصلا هنايا، دونك نخلي غير هاد الانترفال. دونك لا ريبونس غتكون هي 1 بلس لانفيني. فين هي 1 بلس لانفيني؟ هنايا 1 بلس انفيني هي هادي. دونك ناخد هاد لا ريبونس هادي. D'accord? Très bien. On continue. Donc, question 16. Soit AB c'est un triangle tel que عطينا AB شحال تساوي، فوالا هاد لونغ شحال تساوي، هاد لونغ شحال تساوي، وعطونا دي شوا AC لا ميزور ديالو.
انا نقدر نمشي ندير واحد التريونغل باش يبان ليا داكشي مزيان. داكوغ، تريونغل عادي ماشي بالضرورة ديرو مسطرة. حاول ديرو بصح كوم سا. هنا عندنا 4، عندنا في A C B عندنا بي سور 6، هنا عندنا في A B C عندنا بي سور 4. فوالا دونك هادشي اللي عاطينا في لي دوني. داكوغ، وقال لي A C شحال تتساوي، عاطينا اختيارات. كاين عندنا واحد القاعدة شفتوها في لا تريغونوميتري وانا نذكر بها. عند شوف معايا، الا افترضنا عندنا هنايا، افترضوا A B C، هنا عندنا A، ولا هنا عندنا مثلا X، وهنا Y، وهنا Z. عندنا واحد العلاقة شفتوها في التريغونوميتري، تتربط هاد لي كوتي مع لي زونغل. شنو هي هاد العلاقة؟ هو انه مثلا الا خديت السينوس ديال هاد لونغل على الضلع اللي مقابل مع هاد لونغل اللي هو شنو هو AB، اللي هو نقدر نكتب AB ولا ندير ديريكتومون إكس، كيساوي السينوس عاوتاني ديال هاد لونغل هي سينوس ديال A على الضلع اللي مقابل مع A اللي هو هذا، إما نسميه بي سي ولا زد، ثم السينوس عاوتاني ديال بي على الضلع اللي مقابل معاه اللي هو أ سي ولا نكتب إكغيك. إذا هادي قاعدة تحفظ ديجا شفناها، غنطبقها هنايا. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ غادي ناخد السينوس ديال هاد لونغ اللي هي بي على أ سي كتساوي السينوس ديال هاد لونغ سينوس سي على أ بي. صافي ونعوض، ملي نعوض غادي نلقى أ سي شحال تتساوي. سينوس بي شنو تتساوي؟ هاهي السينوس غنعوض بي راه هي بي سور 4، أ سي تنقلب عليها، والسينوس سي شحال هي؟ سينوس بي سور 6. انا تندير بعدا الفراكسيون، نكتب هنا 6، و أ بي شحال تتساوي؟ سي 4. سينوس بي سور 4 و سينوس بي سور 6 عادنا تنعرفوهم شحال تيساوي. عندنا واحد الطابلو شفتو في 5 اني وحتى في 4 اني، فيه هاد سينوس بي سور 4 راه كتساوي راسين 2 سور 2، و سينوس بي سور 6 راه كتساوي 1 دومي. دونك تمشي تعوضو هنايا وتعوضو هنا ومن بعد تلقاو أ سي. انا نكملو هادشي هنايا. دونك سينوس بي سور 4 هي راسين 2 سور 2، باردون، هنا أ سي، و سينوس بي سور 6 راه هي 1 سور 2، وهنا 4. دابا شنو غندير؟ هنا عندي ناخد هذا نضربو في المقلوب ديال هذا، دونك شنو يولي عندي؟ تولي عندي راسين 2، او بيان نشد هاد جوج نهبطها هنايا، بلي تكنيك نقدر نديرو. دونك اولا نقدر نشد هذا نضربو في هذا وهذا في هذا، دونك تيبقى لك مختيار. نديرو هذا في هذا وهذا في هذا، تكون ربما احسن. أصي في 1/2، نبداو بهادي في هادي، دونك تولي 1/2 أصي، و4 في هادي نكتبو 4 في راسين 2 سور 2. هادي قاعدة تكون عندي أ على بي كتساوي سي على دي، كنضرب هادي في هادي كتساوي هادي في هادي. داكوغ، هنا اش غتولي عندي؟ تولي عندي أصي سور 2، وهنا اش غتولي عندي؟ تولي 4 راسين 2 سور 2. هنا نقدر نضرب هاد باش تبقى ليا غير أصي، نضرب هنا في 2 هنا في 2. إلا ضربت هنا في 2 وهنا في 2، هاد 2 تختزل مع 2، هاد 2 تمشي مع 2، تولي عندي أ سي. أنا اختصرت لا ريبونس لأنو هذا غير وسط، غتولي عندي أ سي كتساوي 4 راسين 2. فين هي 4 راسين 2؟ هي هادي. دونك لا بون ريبونس راه هي هادي. داكوغ، تخي بيان. غادي نمشيو عاوتاني لا كيسيون 17. عندنا واحد ليكسبرسيون فيها الكوسينوس والسينوس وعطونا الريزولتا، حنا خصنا نوصل نشوفو هنا الريزولتا اللي صحيحة. إذا هنا خصني نمشي نسامبليفي، عندنا كوسينوس ديال هادشي كامل. هنا غادي بعوض نكتب هاد ليكسبرسيون هنايا ونضيع الوقت ونبقى اللي من بعد نبدا نجاوب، غادي نبدا نجاوب ديريكت لأنو هذا غير وسخ. المهم أنكم تفهمو. هاد إكس غادي نخليها، هاد 5 بي سور 2 نقدر نكتبها هي 4 ou bien voilà 4p plus p sur 2. شديت غير هاد 5 بي كتبتها بهاد الشكل هذا، 4 بي بلس بي راه هي 5 بي موان هنا هذا ان بير، دونك نقدر نكتب اكس بلس بي بلس 4 او 14 بي.
داكوغ. هادو التكنيك اللي شفتهم العام اللي فات. هنا عاوتاني ما تقدناش هاد البلاصه هادي، دونك فوالا سي ميو نكتبو بهاد الشكل هذا. فوالا دونك غنعاود ا ايكال، هنا كيف قلنا نكتبو كوسينوس ديال اكس موان بي بلس 4 بي سور 2 موان كوسينوس ديال اكس بلس بي بلس 14 بي، غير شدينا 15 بي كتبنا هي بي زائد 14 بي، بلس دو ميم فاصون هنا سينوس دو كوا نقدر نكتب هنايا هي فوالا 6 فوالا 12 بي موان بي sur 2. 12 pi moins p راه هي 11 pi plus x plus sinus ديال، هنا نقدر نكتب هنايا moins 30 p plus p plus x. هاد moins 30 p plus p راه هي moins 20 p. دونك هادو لي تكنيك اللي شفتهم العام اللي فات. اللي عنده مشكل في هادو راه يرجع غير للطرون كومون، يقلب على الكور ديال التريغونومتري، غادي يلقى فيه دي زيكزارسيس بحال هكايا وتعرفوا هاد لي تكنيك. دونك ديجا كاين هادشي في فلاش. هنا غادي ندير اكس، هنا نفرق هاد الكسر و بيان سور هاد الموا غادي تدخل على هادشي اللي كاين الفوق، دونك شتولي موان بي سور 2 موان 4 بي سور 2 و 4 بي سور 2 نكتبها ديريكتومون هي 2 بي، اختزلتها وكتبتها ديريكتومون. هنا عندنا 14 بي، واحد نومبر مضروب في بي، دونك كنشطبو عليه نخلو غير هادي. هادو دي تكنيك كنعرفوهم. علاش شطبنا عليه؟ لانه بصفه عامه الكوسينوس ديال واحد العدد زائد 2 كا بي كيبقى الكوسينوس ديال هداك العدد، دونك هنا تبقى عندي غير اكس كوسينوس ديال اكس بلس بي بلس، هنا نفرقو هاد الكسر شاتو اللي عندي سينوس دو كوا 12 بي سور 2 نكتبها ديريكت مختزله راه هي 6 بي موان بي سور 2 هاهي فين هي باردون بلس هادو اكس منساوش بلس سينوس دو كوا، هنا عندنا هذا نومبر بير مضروب في بي، دونك كيف ما درنا هنا شطبنا على 14 بي حتى هنا غادي نشطبو عليها تبقى لي سينوس ديال بي بلس اكس. علاش؟ لانه تنعرف ان السينوس ديال بصفه عامه ديال اكس بلس دو كا بي راه هي سينوس ديال اكس، هذيك دو كا بي اللي هو ان نومبر بير مضروب في اكس نشطبو عليه. دونك شتبقى لي هنا تبقى لي غير بي بلس اكس هاهي فين هي. ابخي كوسينوس هنايا عاوتاني عندنا نومبر بير، دونك تبقى لي غير كوسينوس ديال اكس موان بي سور 2، هاد النومبر بير مضروب في بي شطبنا عليه. هنايا كوسينوس ديال اكس بلس بي راه هي الكوسينوس جمع راه تبادلي، هي الكوسينوس ديال بي بلس اكس. هنا عاوتاني نومبر بير مضروب في بي نشطبو عليها تبقى لي غير سينوس ديال موان بي سور 2 بلس اكس. وهنا سينوس ديال بي بلس اكس هادي قاعده عندنا شنو تتساوي، راه هي ناقص سينوس اكس مع هاد بلس غتولي موان، دونك غتولي عندنا موان سينوس اكس. هادو قواعد علاقات خصنا نكونو حافظينهم. هنا هادي عندنا واحد العلاقه او واحد القاعده في الرياضيات بالنسبه للتريغونومتري تتشبه لهادي، غير هو بي سور 2 خصها تكون هنا متى تكون هنا موان. انا باش تكون بي سور 2 هنايا كاين واحد القاعده اخرى شنو تتقول لي انه الكوسينوس مثلا ديال ا كيساوي الكوسينوس ديال موان ا كيساوي الكوسينوس ديال ا، ساوي ديال الكوسينوس ديال شي حاجه كتساوي الكوسينوس ديال لوبوزي ديالها. شنو لوبوزي ديال هادشي اللي كاين لداخل؟ غيكون هو موان اكس بلس بي سور 2 و موان اكس بلس بي سور 2 الى غيرنا الترتيب ديال لي طيغ تولي هي بي سور 2 موان اكس، دونك كوسينوس هاد اكس موان بي سور 2 نقدر نكتبها هي بي سور 2 موان اكس. الكوسينوس ديال هاد ليكسبرسيون كتساوي الكوسينوس ديال لوبوزي ديال هاد ليكسبرسيون، لوبوزي ديال هاد ليكسبرسيون راه هو هذا بي سور 2 موان اكس، لانه في لوبوزي كنمشيو نغيرو لي سين كاملين غادي نحصلو هاد الريزولطا. كوسينوس ديال بي بلس اكس راه هي موان كوسينوس اكس، القاعده هادي عندنا حتى هي في الكور، كوسينوس ديال بي بلس اكس راه هي موان كوسينوس اكس، مع هاد الموان تولي بلس كوسينوس اكس. سينوس ديال موان بي سور 2 بلس اكس، ملي تكون عندنا سينوس ديال شي اكسبرسيون راه كتساوي ناقص سينوس ديال لوبوزي ديالها، لأن بصفة عامة تنعرفو سينوس ديال موان اكس راه كتساوي ناقص سينوس اكس. دونك شنو ندير؟
سينيس ديال هاد ليكسبرسيون. الا بغيت ندير لوبوزي هنا تنخرج واحد لو سين موان هنايا. انا علاش بغيت ندير لوبوزي هنايا؟ باش نستعمل واحد القاعده عندي في الكور. اذا نخرج موان على برا مع بلس تولي موان، ونكتب لوبوزي ديال هادشي اللي كاين هنايا. دونك شنو بي سور 2 موان اكس. في لوبوزي تنغيرو لي سين كاملين. موان سينوس اكس، هنا كوسينوس بي سور 2 موان اكس هادي قاعده راهي سينوس اكس بلس كوسينوس اكس، وهادي عاوتاني قاعده راهي كوسينوس اكس موان سينوس اكس. سينوس اكس غتمشي مع موان سينوس اكس، وكوسينوس اكس غتمشي مع موان، دونك غتبقى ليا زيرو. دونك لا بون ريبونس هي ا ايكال زيرو. دونك غنشطب على هادي. تري بيان. دابا غادي نمشيو للكيسيون 18. عندنا دو فيكتور كولينيير يو في عندهم دو سونس كونترير تيل كو لا نورم ديال يو كيساوي جوج، لا نورم ديال في واحد. الوغ شحال غادي يساوي لي هاد ليكسبرسيون؟ عطينا هنا دي ريزولطا وبغينا نشوفو الريزولطا اللي صحيح. غنمشي ناخد هادي اللي هي يو فيكتور اي بلس 3 في او كار. هادي راه ايدونتيتي روماركابل، بحال عندنا ا بلس بي لو تو كار. نطبقو ليدونتيتي روماركابل. شنو تولي عندي؟ ليدونتيتي روماركابل يعني هنا في ملي تيكون عندنا دي فيكتور ها كيفاش نكتبو. هاد ا تنكتبها كوم سا او كاري، داكوغ. لا نورم ديال يو au carré plus عندنا plus 2 fois u fois 3v fois u fois 3v تنكتبها كوم سا plus لا نورم ديال هادي. لا نورم ها كيفاش ترمزو ليه بهاد جوج خطوطا بحال هكا. لا نورم دو كوا ديال 3v au carré. تري بيان. لا نورم ديال u au carré، هاد لا نورم ها هو فين عاطينو ليا شحال يساوي 2. دونك غنجي نكتب 2 au carré بلوس هاد 3 نقدر نخرجها على برا. 3 فوا 2 يعني الضرب راه تبادل، تولي عندي 6 فوا u سكالير في u سكالير في بلوس هاد 3 تاهي نقدرو نخرجوها على برا، وهاد 2 نفرقو عليهم بجوج. شتولي 3 او كاري شحال هي 9. الا بغيت نخرج هاد 3 على برا خصني ندير 3 او كاري 9 فوا لا نورم ديال في. دونك غتولي هنا عندنا 4 بلس 6. كيفاش نحسب هاد البرودوي سكالير يو فوا في؟ راه هو لا نورم ديال يو فوا لا نورم ديال في فوا الكوسينوس ديال يو في. هنا عندنا قال لنا دو فيكتور كولينيير. ملي تيكون عندنا دو فيكتور كولينيير دو سونس كونترير صافي دير الكوسينوس ديال هاديك لونغل غادي يساوي ناقص واحد. ناقص واحد، داكوغ، لأنه تكون لونغل هي بي، الكوسينوس ديال بي غادي يكون ناقص واحد. إذا مادام أن هنايا شنو ولا عندنا 6، شوف معايا 6 فوا لا نورم ديال يو، لا نورم برودوي سكالير هاهي لا نورم ديال يو فوا لا نورم ديال في فوا الكوسينوس ديال الزاوية اللي محصورة بين يو في. مادام قالوا لي هادو راه كولينيير وعندهم دو سونس كونترير يعني الزاوية تكون هي بي بلس 9 و لا نورم ديال في ديجا عندنا راه هو واحد، غتولي واحد او كاري. هيا نكتبها. دونك ابخي شنو يولي عندي هنا 4 بلس 6. لا نورم ديال يو ديجا راه عندنا هو جوج. لا نورم ديال في ديجا شحال عندنا راه هو واحد، و الكوسينوس ديال بي شحال راه هي ناقص واحد. الكوسينوس ديال بي راه هي ناقص واحد بلس 9 فوا 1 راه هي 9. تولي عندنا 4 6 في جوج 12 12 فوا 1 12 12 فوا دونك موان 12 بلس 9. إلا حسبنا هادي مزيان 4 مع 9 سي كوا؟ سي 13 et 13 moins 12 سي 1. دونك لا بون ريبونس سي 1. دونك نكوشي هادي. تري بيان. نمشي لكيسيون 19. في كيسيون 19 شنو عاطينا؟ soit f une fonction dans son tableau de variation est définie comme ça. عطينا les variations ديال الفونكسيون. الفونكسيون هنا il est croissante في l'intervalle moins 6 moins 4, décroissante في l'intervalle moins 4 0, croissante voilà décroissante. هاد الطابلو خصنا نكونوا واحد المجموعه ديال لي تكنيك وبيان ديال القواعد ديال لي ريغل اللي خصنا نكونوا ضابطينهم. داكوغ، بحال مثلا هاد موان زا راه هو ليماج ديال موان 4 تكون عارفها. هاد لو 1 راه هو اف ديال 0
هاد 3 راه هو اف ديال 4، هاد 2 راه هي اف ديال 7. هادو جوج حويجات اللي خصنا نكونوا عارفين. فوالا ليماج مثلا ديال هاد لانترفال موان 6 موان 4 راه هو لانترفال موان 3 موان 1. ليماج ديال لانترفال موان 4 0 هو لانترفال فوالا دونك l'image ديال l'intervalle donc c'est 1. فوالا هنا كاين جو كخوا وي كاين واحد ليغور هنايا دونك مخصش تكون هنا 1 داكوغ. هنا خص تكون عندنا مثلا نعطي موان 2. فوالا كاين واحد ليغور هنايا في الكيسيون غندير باغ اكزومبل موان 2 ولا موان 4 ولا موان 5 ما تيهمناش داكوغ. المهم العدد اللي خصو يكون هنا خصو يكون صغر من هذا داكوغ. فوالا فوالا دونك حنا نمشيو ديريكتومون لا كيسيون. شنو قال لي؟ قال لي عطوني الطابلو قال لي الوغ فين اللي صحيحه، واش هادي واش هاد لينيغاليتي ولا هاد ليغاليتي ولا هاد لينيغاليتي. انا ملي تنشوف موان 2 موان 3 حنا اصلا ما تنعرفش نحسب ليماج ديال موان 2. كون كنعرف نحسب ليماج ديال موان 2 ديال موان 3 نحسبهم ونقارن ونشوف واش السونتيغو ولا شي واحد ولا شي ايماج كبر من الاخر. مي لا فونكسيون ما عندهاش ليكسبرسيون ديالها. هنا غادي نستغل سولمون لي فارياسيون يعني لا مونوتوني هي اللي غادي نستغل وغتساعدني ان شاء الله. كنشوف هاد موان 2 وهاد موان 3 فين انترفال كاين هنا. موان 2 موان 3 كاين هنا في هاد البلاصه، موان 2 تكون في شي بلاصه هنا وموان 3 كاين في شي بلاصه هنا. يعني هاد لي دو نومبر كاينين في الانترفال فين لا فونكسيون ديكرواسونت. حنا هادي قاعده عندنا الا كنت تنعرف اكس صغر من ايكغيك ساشون كو اكس و ايكغيك كاينين في واحد لانترفال. هذاك لانترفال الا كانت الفونكسيون كرواسونت فهذاك لانترفال اللي فيه اكس و ايكغيك ملي كندخل كنحسب ليماج ديال هادو ليماج ديال هاد لوغد ما تيتبدلش، كتبقى اف لي اكس صغار من اف لي ايكغيك. ولكن الا كانت الفونكسيون ديكرواسونت في واحد لانترفال اللي كاين فيه اكس و ايكغيك ملي تندير ليماج ديال اكس و ليماج ديال ايكغيك كيتبدل هاد لوغد. حنا موان 2 موان 3 كاين هنا في هاد لانترفال اللي هو موان 4 0 الفونكسيون كيدير ديكرواسون. انا تنعرف ان موان 3 صغر من موان 2 ياك موان 3 صغر من موان 2. مي الا جيت ندير ليماج ديال موان 3 و ليماج ديال موان 2 بويسكو لا فونكسيون ديكرواسونت هاد لوغد تيتبدل هاد لوغد. جو ريبيت حنا تنعرفو موان 3 صغر من موان 2 دونك الا بغيت نحسب ليماج ديال هادو ليماج ديال هادي يعني الا دخلت اف هنا وهنا sachant que f في l'intervalle اللي فيه هاد لي دو نومبر اللي هو موان 4 0 لا فونكسيون ديكرواسون. ملي تكون لا فونكسيون ديكرواسون هذا الرمز تيتبدل تيولي هكا. كون كانت الفونكسيون كرواسونت هذا الرمز تيبقى هو. دونك هذه هي لا بون ريبونس. فين هي هاد لا بون ريبونس؟ اف موان 3 راه هي هادي اف ديال موان 3 كبر من اف ديال موان 2. اف ديال موان 3 كبر من اف ديال موان 2 هادي هي اللي نكوشي عليها. D'accord. Donc, des حويجات اللي خصنا نكونوا عارفينهم. Chers élèves, merci infiniment à votre attention. Je vous donne rendez-vous la prochaine fois, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.